शोर नहीं करे भाई, खामोशी के साथ बैठा है।
إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها أخرج منها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم صدق الله